البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم تكون لاباس. انا الحمد لله رانا في نعمه. اليوم حبيبتي حبيت نشارك معاكم هاد الوصفة تاع المرقاز. اليوم الزوج جاب لي شوية تاع المرقاز، والبنات ما حبيتش نديرو كالعادة، زعما نقليه ولا نديرو مع purée ولا ساعات نديرو عجة. اليوم حبيت وصفه جديدة وتكون بنينه، واللي يحبوا الحرور، اللي يحبوا التغماس، هذه الوصفة ليكم. تبعوا معايا، واللي ماشي مابونيه تابونيني. البنات هنا اول حاجة رحت قليت les frites تاوعي مع زوج قرون تاع، كيما قلت لكم، مع زوج قرون تاع الحار. نحب نقلي في les frites هكا تجي بنه. هنا حبيبتي نروح نجيب المهراز، ندير الثوم، ندير فلفل الكحل، العكري، الكمون، الملح، وندير مغرف كبيرة تاع الزيت bien sûr. وهنا نهرسهم هكا بالمهراز، ومن بعد البنات ندير مغرف صغيرة تاع طماطم مصبره مع الهريسه ونزيد نمرسهم. هنا حبيبتي كنت قليت المرقز تاعي ونحيته، وجبت الدرسه تاعي درتها في هذاك الزيت تاع المرقاز. هنا حبيبتي رحت شللت هذاك المهرس تاعي بالماء دافي، سخون عفوا، ومرقت. هنا البنات رحت قسمت هذاك المرقاز تاعي en deux، وزدت دخلت les frites معاهم وخليتهم يتجمروا très très bien. هنا اللي تحب la sauce تزيد تخلي فيها المرقه، انا ما حبيتش هكاك. وصلت مع الاخير البنات درت لهم رشه تاع المعدنوس، جات بنينه حسل، تستحق التجربة. اللي تجربها تبعت لي في الانستغرام، حخليه لكم لتحت. سلام.